أعظم ما يستدفع به البلاء وتدفع به البأساء والضراء، ويذكر به الناس في أوقات الشدة وحلول الكوارث أن يستكين العباد لربهم ويتضرعوا إليه ويتذللوا له ويرجعوا إليه تائبين منيبين مستغفرين متحللين من المظالم وعازمين على الطاعة وحسن العمل. وهذا المعنى واضح جدا في كتاب الله تعالى. يقول الله تعالى في سورة الأنعام: ولقد أرسلنا إلى من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. وفي سورة الأعراف: وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. وفي سورة المؤمنون: ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. وفي سورة الزخرف في شأن بني إسرائيل: وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. أما أشنع ما يفعله أحد عند نزول البلاء ورؤية العبر والنوازل فهو أن يقسو قلبه ويتبلد حسه فلا يتأثر ولا يتغير، بل ويظن أنه حدث عابر قد مر مثله عشرات المرات وحفل التاريخ بنظائره، ولسان حاله ومقاله يقول: قد مس آباءنا الضراء والسراء. وقد ذم الله سبحانه وتعالى هذا الصنف من الناس فقال: فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فاللهم تب علينا وارزقنا التضرع والاستكانة والرجوع إليك.